ازيكم يا اخواتي ويا اصحابي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديوهات يوميات سوبر دودو. يا دودو، انت النهارده مشغوله ومحتاسه ومتضايقه والجو حر يا جماعه ومش عارفه اعمل غدا ايه. كل يوم بحتار على موضوع الغدا ده. انتوا زي كده كمان؟ لو انتوا زي كده يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات وتقولوا لي. دلوقتي انا كل يوم بحتار. النهارده جو حر واحنا طبيخ وباميه موجود في التلاجة. والله عندي باميه ولحمه في التلاجة ومحدش راضي ياكل منها. فقلت يا بنتي كده ايه، قومي دعبسي في التلاجة على حاجه كده من بواقي العيد. فقمت لقيت طبق لحمه، اللي هو السن ده اللي هو بتاع الشوي. بس انا لسه هولع فحم والجو حر والفحم اصلا بيسخن الجو. فقلت لا، على ايه ده، انا هعمل ايه؟ شوفوا انا هعمل ايه. عندي اولادي جانا ومصطفى كل يوم يدوخوني على موضوع الاكل ده. فدورت كده في الثلاجه فلقيت عندي طبق لحمه حلو كده من بتاع العيد. قلت ايه، اشويها كده على الجرادل. اولا انا ما تبلتهاش بقى في التوابل بتاعتكم اللي هي بصل وفلفل وطماطم واحط توابل كتير وبتاع. لا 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 لا، احنا حر بقى، مش عايز الحاجات دي، مش عايز حاجات تقيله. رحت جايبه كام شويه كده، شريحه لحمه كده، حطيتهم في طبق وما حطيتش غير شويه حبان مطحون وشويه فلفل اسود وشويه ملح وبس. ولا حطيت بصل ولا فلفل ولا طماطم ولا اي حاجه تاني. هو كده وبس، خفيفه كده، وبنحطها على الجريل مع حته زبده زي ما انتوا شفتوا كده. بتطلع جميله وطعمه جدا جدا جدا. وكانت الله على الطعم والله على الريحه، بجد تسلم ايديا، بجد تسلم ايديا. انتوا لو مكاني دقتوا قطعه اللحمه او السلايز بتاع اللحمه دي وهي مشويه على الجريل كده، ومحطوط لها فلفل اسود وشويه حبهان وشويه ملح بس مع حته زبده، قسما بالله كانت جميله جدا وخفيفه في الحر اللي احنا فيه ده. عيالنا مش عايزين الحاجات دي، عايزين حاجات خفيفه. يعني كل الاكل يبقى حاجات نواشف كده. كفته مع البطاطس عملتها لكم كانت حلوه. اللحمه زي ما انتم شفتوا على الطريقه ديت. ايه تاني، فراخ مشويه برضو، صينيه فراخ في الفرن مشويه. كله اكل خفيف خفيف، مش عايزين اكل مسبك ولا اكل تقيل ولا توابل ولا بصل ولا الكلام ده خالص. يعني دي افكار كده بنديها لبعض كده وبنشجع بعض ان احنا نقوم ونتشجع في الحر ده ان احنا نعمل يعني. هنا ممكن نحط زي قرن فلفل كده بارد، يتشوي في وسط اللحمة، بيديها نكهة حلوة برضو. يعني هي اصلا كده من غير قرن الفلفل ده هي جميلة، وشايفين لونها حلو وتحفة والله العظيم. انا عندي بقى حطيت في وسطيهم كده زي ما قلت لكم كده قرن فلفل بارد يتشوي في وسطيها ويطلع الريحة بتاعة الفلفل في قلب اللحمة. ده بيديها نكهة حلوة جدا جدا زي المحلات والمطاعم. كنت هقول لكم ايه، نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا كده على النبي يا جماعه وقوموا كده، ما تكسليش في الحر. في الحر هتقولي احنا هناكل ايه؟ والله العظيم انا عايزه اقول لكم يا جماعه، انا امبارح كان عندي مشاوير كتير بره البيت. رجعت من البيت الساعه 5 قبل المغرب. جيت اطلب بتاع الفراخ عشان اعمل فرخه للعيال واعمل جنبها شويه رز وملوخيه او اي حاجه. قال لي خلصت. فالعيال قالوا ايه، خلاص يا ماما تعالي نطلب ايه، فرخه مشويه من بره. طلبنا فرخه مشويه. الفرخه كانت عامله حوالي 400 جنيه بالتوصيل. لكن يا ريتها طلعت حلوه من محل مشهور قوي والله عندنا هنا في اسكندريه. لكن والله كانت زفره وطعمها وحش جدا وفيها ريحه مش حلوه من الحر. طبعا الحاجات دي بتبوظ عندهم، او يمكن في التوصيل مع الحر انها مكتومه جوه البوكس بتاع الدليفري. فوالله العظيم الفرخه كانت طعمها وحش جدا جدا جدا. يعني عايزه اقول لكم كانت، يعني استغفر الله العظيم. فده يدل على ايه بقى، ان ما فيش حد انا واحده من الناس ما بتحبش اكل بره. والله العظيم ما بحب. انا الحاجه الوحيده اللي بتعجبني بره وباكلها وبحبها هو طاجن المكرونه بالسي فود اللي هو بالجمبري والوايت صوص والجبنه الموزاريلا كده وتشد كده والجمبري جوه والوايت صوص والمكرونه. انا بموت في الطاجن ده، بحبه جدا بصراحه. ما بعملوش عندي في البيت لكن ما باكله بره بصراحه. انا بحبه قوي وجانا بتحبه جدا. وكل ما اروح مكان اكل مكرونه بالجمبري بالوايت صوص وكده يعني.
بتبقى حلوه جدا بصراحه. لكن تقولوا لي اكل بره، فراخ مشويه، كفته، شاورما، فرايد تشيكن، الحاجات دي انا ما بحبهاش. بس ولادي بيضطروني ان انا اجيب، وفي الاخر بندم ان انا جبتها، لان بحس ان الفلوس مرميه على الارض، حاجات غاليه على الفاضي وفلوس مرميه على الارض. فانا بصراحه قمت النهارده، بسرعه كده، طلعت لحمه سبتها تفك، عبال ما شفت اللي ورايا وقضيت مشاويري، رحت جايه عملت شويه رز وملوخيه. يعني الحله اللي جنب الجريل دي فيها رز، وعملت شويه ملوخيه، لان ولادي احلى اكله بيحبوها هي الملوخيه والرز. يعملوا لهم بقى جنبها فراخ، يعملوا لهم جنبها لحمه، بتبقى جميله. فعملت طبعا رز وملوخيه عشان، وشويه سلطه حلوين، عشان ايه؟ عشان ياكلوا بقى، يخلي الواحد يشبع مع اللحمه، طبق اللحمه القمر ده. وبصوا بقى، كان اكل بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، كان بسم الله يعني بالهنا والشفا. كان حلو جدا اللحمه، وبصوا جمالها ولونها وشكلها. وده كان غدانا وفيديو النهارده، واشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.